أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعلمون أيها الإخوة أننا إنما نتحدث في أمر جليل وفي موضوع خطير وفي طريق فاضل كريم نتغيى به وجه الله عز وجل، اللهم اجعلنا من الصادقين، ونبتغي به أن نصل بالأمة إلى أهدافها وإلى غاياتها، وأن تصل الأمة أفرادا وجماعات إلى رضوان الله عز وجل، وأن نلقى الله عز وجل بيض الوجوه أنقياء القلوب يوم يقوم الناس لرب العالمين. لا نتكلم على سبيل التأثير، ولا نتكلم على سبيل الوعظ، ولا نتكلم على سبيل صرف أوجه الناس إلينا، ولا نتكلم على سبيل بسط العلم بسطا، وإنما نتكلم لتتحرك قلوب وأفئدة ونفوس وعزمات إلى الله عز وجل، لتغير الواقع إلى رضوان الله عز وجل. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له، وما لهم من دونه من والي ممن يتولى أمرهم. اللهم تولى أمرنا، واللهم تولى أمرنا ولا تكلنا إلى أنفسنا برحمتك يا أرحم الراحمين. نتكلم في أمر جلل، هو إخراج الناس من الظلمات إلى النور، إخراج الناس بالأمس من الظلمات إلى النور، وإخراج الناس اليوم من الظلمات إلى النور. الله تعالى قد امتن على المسلمين بأنه أرسل إليهم رسوله صلى الله عليه وسلم، وأنزل إليه الكتاب، قال لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم. نحن إذن نقرأ كتاب الله بخطو رسول الله، نقرأ كتاب الله بخطو رسول الله. احفظوا أيها الإخوة هذه الكلمة، تلك كلمة غالية من ديننا. نقرأ كتاب الله بخطو رسول الله صلى الله عليه وسلم، الذي قال الله له إنه نزل إليه الكتاب، قال لتبين للناس ما نزل إليهم. أنزل إليه الذكر ونزلنا إليك الذكر لتبين للناس، لتبين بهذه السنة، بهذا الخطو، بهذه الطريقة، ما نزلناه إلى الناس بالقرآن في الآيات. فالإنسان المسلم لن يبلغ ما أراد الله له أن يبلغ إلا إذا مشى على القرآن بهدي السنة المطهرة. والسنة ليس معناها مفردات الصالحات التي تفعل، يعني من السنة السواك، من السنة اللحية، من السنة، بل السنة هي الطريقة وهي المنهاج، لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا. لذلك نحن في هذا اللقاء إنما نأخذ خطوات إخراج الناس من ظلمات الجهل إلى نور الإيمان خطوة خطوة. نقول هذه هي الخطوة الأولى، هذه الثانية، هذه الثالثة. وقد تلقيت رسالة كريمة من طبيبة، أسأل الله أن يجزيها خير الجزاء يا رب العالمين، تغار على دينها، وأدركت أنه لعلها لم تشاهد إلا اللقاء الماضي فقط، لم تتابع إلا اللقاء الماضي فقط، ولم تتابع اللقاءات التفصيلية التي كنا نتناول فيها هذه النقاط. فكانت تقول: أريد أن أعرف ما هي الأدلة على أن هذه هي الخطوات، وأن هذه فعلا هي أو هذا فعلا هو ترتيب هذه الخطوات. أدركت إذن أنها لم تتابع الحلقات السابقة، لأنكم تعلمون أن لقاءاتنا هذه موضوعها إقامة الدليل على أن هذه خطوة من الخطوات وكيفية طريقها. لذلك شكر الله لها ولإخواني أجمعين، وأسأل الله أن يتمكنوا من متابعة هذه الدلالة وهذا الاستدلال وهذا السوق الذي نسأل الله عز وجل أن يجعلنا فيه من الراشدين يا رب العالمين. تلقيت أيضا رسالة ثانية
من رجل مسلم يقول: هذا هو الطريق ولكن كيف نسلكه؟ فأدركت أيضا أنه شاهد اللقاء الماضي فقط، الذي كنت أتكلم فيه عن الطريق، من أين يبدأ وإلى أين ينتهي وما هي خطواته وما هي معالمه، ولكنه لم يشاهد ولم يستمع إلى ما قلناه في لقاءاتنا المتعددة من أن للطريق سبيلا وطريقا. نحن نضمن كلامنا كيف يسلك الإنسان الطريق، ونضمن كلامنا كيف يتغلب على عقبات الطريق، ونضمن كلامنا كيف يتقي ألغام الطريق، ونضمن كلامنا كيف يمكن أو كيف يتوقع المفاجآت التي قد يفاجأ بها. تلك الرسالتان عرفتان أنه لا بد للمسلم الذي يستمع من أن يتابع المنهاج حقا أيها الإخوة. ونحن الليلة يا إخواني الكرام، جزاكم الله خيرا وأجزل الله لكم العطاء، ووسع الله عز وجل مداركنا وأفهامنا وشرح صدورنا لنتلقى الموعظة من الله عز وجل. نحن الليلة مع خطوة جديدة، ربما تكون هي الآن الخطوة الخامسة، خطوة جديدة من الخطوات التي خطى الإسلام بالمسلمين إياها ليخرجهم من الظلمات إلى النور، وهي خطوة ضخمة ومعروفة، يعني عندما سأذكرها الآن كل الناس يعرفها، ولكني سأتناولها ليس من الوجهة التي تعودها الناس، وليس من الوجهة التي يعرفونها، وليس من الوجهة التي يحفظونها، وإنما أتناولها من الوجهة التي هي وجهة إخراج من الظلمات إلى النور. كيف استفيد بها؟ كيف أخذت لتكون سبيلا لإخراج الناس من الظلمات إلى النور؟ هذه الخطوة أيها الإخوة هي قيام النبي صلى الله عليه وسلم بربط الناس، ربط المسلمين العاديين، آحاد المسلمين، آحاد من يستجيب، بل ربط الذين يستمعون ولم يستجيبوا بعد، يعني الكفرة والمشركون والجاهليون استمعوا ولم يستجيبوا إلا بعد فترة. ربط الإسلام المستجيبين وربط الإسلام غير المستجيبين خطوة بخطوة حتى يبلغ الأمر عندهم مبلغه. ربطهم بماذا؟ قيام النبي صلى الله عليه وسلم بربطهم بالآخرة مباشرة، ربط مباشر. هذا زلزال في الواقع البشري يومئذ. ليه؟ أنتم الآن تستمعون إلى هذا الكلام وأنتم تؤمنون بالآخرة، بل تستمعون إليه والإيمان بالجنة والنار أمر مسلم ومعروف ومشهود، والناس تتكلم عنه وتشعره جيلا بعد جيل، أمر طبيعي لا تستشعرون فيه غرابة. ولكن أهل الجاهلية الأولى أمر الآخرة عندهم أمر لم يكن له وجود في عقولهم ولا في مخيلتهم ولا في خلفية أذهانهم، وكانت أذهانهم خالية تماما منه تماما. ينكرون إنكارا وصل إلى قول الله تعالى: وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت، إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر. إهدى، أنت بتقول هناك حياة، هذا أمر عجيب، هذا رجع بعيد، حياة بعد الموت. كان الأمر مستبعدا استبعادا لا يدور بخلد أحد، لدرجة أن الرجل الكافر ذهب إلى القبر وفتح القبر وأخرج منه عظمة توشك أن تهترئ بالية، وأخذها وحافظ عليها كما يحمل طفلا وليدا، حافظ عليها بمنتهى الحدب والعاطفة حتى وصل إلى الرسول عليه الصلاة والسلام، ثم فتها وفركها لتصير ترابا. قال له: أنت بتقول إنه هذا يبعث يوم القيامة؟ ولذلك علق القرآن يحكي ما قالوا أفترى على الله كذبا أم به جنة، هو ده مجنون أن يقول الآخرة؟ فطبعا عندما تقول لي
إن الوجدان الجاهلي كان بعيدا تماما عن أن هناك أصلا في ذهنه شيء اسمه رجوع، آخرة، بعث مرة أخرى. وتأتيني بإسلام يبني الدين كله على أساس إن الحياة اللي احنا عايشينها ما هياش الحياة أصلا، ليست الحياة إطلاقا أبدا، ده هي مجرد حياة تهيئة، تمهيد، اختبار، بيختار من الذي يدخل الحياة الحقيقية، وأن الدار الآخرة هي الحيوان. انظر البون، انظر الفارق، انظر البعد، انظر بعد الشاسع، حاول تاخد بالك معايا في البعد عقليا ووجدانيا. دين بيقول وإن الدار الآخرة فقط، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان، أي الحياة الحقيقية، إنما اللي انتوا فيه ده اسمها حياة دنيئة، حياة دنيا. شوف انتوا لما سمعتوا حياة دنيئة لفظ قاسي، دنيا أقسى من دنيئة، لأن دنيئة يعني شيء دنيء، إنما دنيا يعني أدنى الدنيء، الدنيا. فإذا بالإسلام يأخذ حياتهم التي يقدسونها ويقدرونها ويحترمونها ويجلونها ويتنافسون فيها ويتفاخرون بها، ويقول هذه هي الدناءة، بل هي الأدنى، بل هي الدنيا. امال فين الحياة؟ قال الآخرة. الآخرة اللي هي مش في عقلهم أصلا، اللي مستبعدينها ومستحيل تكون موجودة أصلا. فالإسلام أحدث زلزالا نقلة. إيه ده؟ بتتكلم عن إيه؟ واسمحوا لي يا إخواني، اسمحوا لي بكلمة في منتهى الأهمية قبل ما اللي بيسمعوا يقولوا ده كلام عن تاريخ القديم وعن زمن بعثة النبي عليه الصلاة والسلام وعن وقت الجاهلية، وإنما الآن الأمر مستقر. اسمحوا لي أقول لكم في منتهى الأهمية إن هذا الأمر الآن في هذا العصر، وبرغم المساجد والقنوات الدينية والشرايط والكتب والكتيبات والحجاب لا يزال خطير الأثر، مهم ومطلوب جدا. ليه؟ لأن الإيمان بالآخرة ارتد الآن في هذا العصر إلى أنه فكرة ثقافية. يعني الناس ستموت وستبعث وسيكون هناك آخرة، كلنا مؤمنون بهذا، لكن مؤمنون به كفكرة، فكرة ثقافية، فكرة يعني إيه، خبر. إنما اختلاط أمر الآخرة بوجدان المسلم اللي عايش في القرن 21 الميلادي، بحيث أنه يربطه بالحدث اليومي، يحصل حاجة فيتذكر واقعة من وقائع الآخرة، ارتباطه اليومي أنه يربط به الأحداث غير موجود، اختلاطه بوجدانه غير. الإنسان النهاردة المسلم لما يسرح لا يتذكر، عندما يسرح لا يخطر بباله أمر الآخرة، يعني ما يقعدش سرحان كده وبعد 5 دقائق يفيق فيجد أنه كان يفكر في وقائع الآخرة. نادر جدا، نادر جدا. فإذا كما أقول ارتدت، وأنا أقصد هذا اللفظ، ارتدت الفكرة، تراجعت عقيدة الإيمان بالآخرة من كونها عقيدة مؤثرة تخالط الوجدان وتخالط الشعور وتؤثر في وقائع الحياة اليومية وتحركها، ارتدت لتكون فكرة ثقافية، فكرة فكرية، فكرة مسلمة. نعم، أنا أؤمن أن هناك حياة بعد موت، لكن قد أعيش 10 سنين، 20 سنة، قد أعيش شهرا، بلاش أقول مدة طويلة، يعني لا تأتيني خواطر الآخرة، بل أنا بعيد عنها. هذا الكلام هو ضد مقصود الله، ولذلك خروج الناس من الظلمات اليوم مرهون بأن نبث فيهم كيف أصبح الربط بالآخرة وجدانيا وشعوريا إلى جانب عقليا واعتقاديا سبيلا للخروج من الظلمات إلى النور. الله معنى كده أن الناس اليوم برغم إيمانهم العقائدي بالآخرة
وبرغم إيمانهم الفكري بالبعث بعد الموت، وبرغم إيمانهم الثقافي بفكرة بعث الناس يوم القيامة، إنما قد يظلون، يا سلام، قد يظلون في الظلمات وقد يستمرون في الظلمات، لأن القنطرة، الجسر اللي يعمل الأثر عندهم غير موجود. واسمحوا لي يا إخوة أن أبين لكم بالله عليكم، وأسأل الله عز وجل أن يبلغ الكلام من النفوس مبلغه، لأننا نريد أن نتحرك إلى الله حركة صادقة. هذا الكلام لم يكن زلزالا في الفكر فقط، ولا في الاستدلال، ولا في المنطق فقط، بل كان زلزالا حتى اجتماعيا، حتى في الأثر، حتى في الأثر بين الناس. ليه؟ لأنه أنت بتتكلم عن إيه؟ ده احنا كنا قبل، وهقول لكم قبل ودلوقتي عشان تعرفوا ان احنا لسه في خطر الظلمات الشديدة والجاهلية المتمكنة إن لم نفق، وإن لم نهرع، وإن لم نفزع إلى الله. الناس يا إخوة، حتى اللي كانوا يقولوا يمكن تبقى فيه آخرة، حتى اللي كانوا يتشككون، كان معتبر ان له حصانة، معاه حصانة أو معاه رتبة. يعني أنا مش تبع الكلام ده. يعني أنا أبو جهل مثلا يتكلم، بقى معقول أنا هخش النار؟ أمال مين اللي يخش الجنة؟ هيخشوا مين؟ ده أنا سيد القوم، أنا صاحب هذا المكان، مين اللي يخش الجنة إذا لم أدخل أنا؟ فكانت عندهم رتبة. والقرآن العظيم، القرآن الحكيم، كانت عندهم رتبة مش حقيقية، رتبة يستشعرون. يعني القرآن الرائع العظيم البديع الكامل، إذا بالقرآن يحكي هذا الكلام. القرآن واثق من منطقه ومن استدلاله ومن حجته، إذا بالقرآن يحكي هذا الكلام ويقول عنهم هذا الكلام. يقول ده في واحد قعد كده وقال لا ما أعتقدش، لا وما أظن الساعة قائمة. بس على فكرة لو الساعة قامت ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى. أنا هقول لكم الآن إن ده لسه موجود بيننا، لا يزال موجودا في أفهام الناس المسلمين اليوم، عشان تعرفوا أن الظلمات لسه موجودة. إذا لم نخرج أنفسنا بهذا المنهج، منهج القرآن بخطو النبي عليه الصلاة والسلام، لا تزال هذه الأمور موجودة. فقال ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى. وتقرؤون في سورة الكهف نبأ الرجل الذي قال لا أنا ما أعتقدش وما أظن الساعة قائمة. لكن لو افترضنا أنها قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا، امال يعني أنت يا كحيان يا فقير يا تعبان يا غلبان هتخش الجنة وأنا أخش النار؟ أنا سعادة الباشا. ويحكي القرآن حتى عن الذين قالوا يعني نحن أبناء الله وأحباؤه. أنت بتتكلم إزاي؟ أنت بتتكلم إزاي؟ الآخرة دي اللي بتتكلموا عنها خالصة لنا نحن. ولذلك الله تعالى قال لهم قل إن كانت لكم الدار الآخرة خالصة لوحدكم كده من دون الناس، ولا حد معاكم ولا شيء، فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. يبقى في ناس كانوا شايفين إن لهم رتبة. معنى كده إيه؟ معنى كده إن أنا أظلم زي ما أنا عايز، ما أنا حد شريكي، حد هيحاسبني، أنا أظلم كما أريد، أنا الباشا، أنا السيد، أنا العظيم في هذا الوادي، أفعل ما أريد. فلما جاء الإسلام جاء على قوم بعضهم كما قلت يرى لنفسه هذه الحصانة، أنا مش تبع الكلام ده، حتى لو حصل أنا لن أضار بشيء. فجاء الإسلام وزلزلهم ورجهم بأنه قال لا لا لا، ده الإيمان بالآخرة ينزل الناس دول كلهم من عليائهم، ياخدهم من شواشيهم، من نواصيهم، من صياصيهم، ينزلهم في الساحة وفي المعترك، ويصبح عليه الحقوق وله الحقوق، عليه الواجبات وله واجبات على الناس. ينزل المعترك سيحاسب على ما فعل وإن كان قليلا. جاء الإسلام ليزلزل مسألة الرتب. الآخرة مسألة إزالة الفوارق وتكريس
المساواة اللي معجبين بالثورة الفرنسية اللي نشأت من 200 سنة وحاجة بسيطة. الثورة الفرنسية بيقولوا من 200 سنة بتتكلم عن الإخاء والمساواة والعدالة. المساواة ما كانتش موجودة، قالوا مبادئ الثورة الفرنسية من 200 سنة. ده الآخرة جاءت لتقول يا ترى من أكثر إنسان يمكن أن يظن أن له رتبة؟ رسول الله الذي جاء بالإسلام. فإذا بالنبي عليه الصلاة والسلام يقول في شأن الآخرة لما بيقول لن يدخل أحدكم الجنة عمله، فقالوا له طب بس يعني أنت وضع مستقل يا رسول الله، يعني ما يصحش برضو يعني أنت. قالوا حتى أنت يا رسول الله؟ قال حتى أنا إلا أن يتغمدني الله برحمته. إنما أنا ده القرآن نزل يقول للنبي عليه الصلاة والسلام، قال له أنت عارف لو فكرت تميل إليهم ميل بسيط، لو بس تتساهل في الكلام، ودوا لو تدهنوا فيدهنون فقط، قال إذا لأذقناك يا محمد صلى الله عليه وسلم ضعف العذاب في الحياة، إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات. يا الله، لا رتبة ولا لرسول الله، لا رتبة له لدرجة أن يقول الله تعالى لو أنه فعل كذا وكذا لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين، ما حدش يقدر يحجز. ويقف النبي عليه الصلاة والسلام وهو ينزع الرتبة، ينزع الحصانة. عشان بقول لكم الارتباط بالآخرة نزل الناس كلها الساحة والمعترك، يخلي دماغ أبو جهل يا إما يسجد في الأرض لله يا إما تدخل النار. ناصية يعني مقدمة الدماغ يا تسجد لله يا إما ناصية كاذبة خاطئة. فليدعو ناديه سندعو الزبانية، هيخش جهنم وهينضرب وهيوهان في جهنم برغم أنه يقول أنا أعز هذا الوادي. هو أبو جهل كان بيقول كده، بيقول ده أنا عيلتي أكبر عيلة، ولادي أكتر ولاد، العبيد عندي أكتر عبيد، أموالي أكتر أموال، بتهددني بإيه؟ إيه اللي تهدد؟ قال له بنكلمك عن إنه سندعو الزبانية لأنك ستذوق عذابا مهينا وعذابا أليما وعذابا عظيما في النار. فمن له رتبة يا ترى؟ وقف النبي يوما صلى الله عليه وسلم على المنبر صلى الله عليه وسلم، الناس أمامه، فإذا به يترك الناس الموجودين أمامه، يترك الناس وييمم يعني يوجهه، وييمم وجهه جهة اليمين، جهة بيته، جهة بيوته، جهة بيت زوجاته وبيت بناته وبيت عماته وخالاته بيوته، ويقول يا فاطمة يا بنت محمد اعملي فإني لا أغني عنك من الله شيئا. يا صفية يا عمة رسول الله صلى الله عليه وسلم اعملي فإني لا أغني عنك من الله شيئا. يا فلان، والناس قاعدة سمعة ولكنه متوجه إلى من يظن أنه قد آل البيت مثلا. ولذلك الإسلام إنما جاء ليهدم الحصانة والرتبة بشأن الآخرة، لينزل الناس إلى المعترك، لا يظلم أحد أحدا، ولا يأخذ أحد حق أحد، ولا يظنن أحد أنه إن افترى على أحد أو جار عليه أو ظلمه فإنه بمنج من العذاب أبدا. يقول النبي صلى الله عليه وسلم في هذا، وهو كما أقول لكم ينزع هذا الشعور بهذه الرتبة، وهو أبو بكر الصديق نفسه يقول أنا لو كانت إحدى قدمي في الجنة والأخرى خارجها، ده أبو بكر، ما أمنت مكر الله، الله أعلم يمكن لسه عندي ذنب. فإذا كان أبو بكر وآل البيت ورسول الله، ولذلك يا إخوة إذا كان هؤلاء جميعا لا رتبة لهم، ولذلك الواقعة اللي حكيتها لحضراتكم من شوية دي كانت انقلاب في الجاهلية، انقلاب في الجاهلية. لأن الرسول عليه الصلاة والسلام الراجل اللي جاي يسأله ده راجل من العظماء، واحد من اللي شايف إن ما حدش يقدر يدوس له على طرف، لا يستطيع أحد أن يفتئت عليه،
فإذا بإجابة النبي عليه الصلاة والسلام، قال نعم يبعثها الله ويحيي. قال له يعني أنا لما أخش القبر وكذا وأصير عظام وتراب وما فيش أبعث من جديد؟ قال نعم يبعثك الله ويدخلك النار. كلمة يدخلك النار انقلاب، ده هو مش بيهزقه يعني، مش بيهينه، مش بيشتمه. دي ثقافة العصر الحالي اللي أضعفت أخلاقنا، هي اللي مفهمانا إن دي خناقة. إنما ده هو يعطيه مقياس إنه أيوة ستبعث وبعملك ستدخل النار. اوعى تظن أن لك هذه الرتبة، لفي نحن أبناء الله وأحباؤه. زلزال، وده اللي خلى، يا سبحان الله، هذا هو الذي جعل خالد بن الوليد ده من بني مخزوم، اللي هي عيلة أبو جهل. ما هو أبو جهل من بني مخزوم، وخالد بن الوليد من بني مخزوم، وعمر بن الخطاب إخواله بني مخزوم، اللي هو خاله أبو جهل ده خال سيدنا عمر. خالد لما أسلم وكان من عظماء البلد ومن كبار العائلات ومن كبار من كبار الأشخاص في هذه العائلة، لما أسلم حدث اختلاف بينه، اختلاف بسيط كده بينه وبين عمار بن ياسر الذي كان خادما بل عبدا مملوكا يباع ويشترى عند بني مخزوم. فلما حدث هذا وسمع خالد تحذيرا من الآخرة، ذهب إلى رأس عمار يقبلها، أكب على رأسه يقبله ويقول له سامحني يا أخي، لأن الآخرة إن الإسلام سوى بينكما. لذلك عندما أقول لكم الربط بالآخرة، إنما أتحدث عن أمر أحدث زلزالا اجتماعيا، زلزالا فوق العادة. مع أن خالد بن الوليد ده أبوه الوليد بن المغيرة المشرك الذي مات على الشرك، وكان يرى أنه لا أحد يمكن أن يقترب منه إطلاقا. إنما انظر كيف جعل الإيمان بالآخرة والارتباط بالآخرة، كيف جعله مؤثرا كل الأثر في إصلاح هؤلاء كأفراد وفي الدخول على وجدانهم. لذلك دائما ما أقول إن كلام الإسلام عن الآخرة ليس كلاما عقليا فقط، وإنما هو كلام كما قلت يجعل الناس جميعا يشعرون أنه لا ظلم. أنتوا عارفين يا جماعة، عارفين حلف الفضول اللي بتسمعوا عنه؟ حلف الفضول ده حلف الفضول ده فضيحة، مش هو اللي فضيحة سببه يعني فضيحة. ليه؟ حلف الفضول إن كان قريش، كانت مكة فيها ناس ظلمة، ياخد الفلوس اللي هو عايزها، يعتدي على الأعراض التي يريدها، يسلب الأموال التي يريدها، ولا يستطيع أحد أن يقول له تلت التلاتة كام، ولا يستطيع أحد أن يعترض عليه. طيب ما الوازع؟ إيه الدافع أنهم يعدلوا مع الناس؟ ولا حاجة، يظلم زي ما هو عايز، يظلم كما يريد. ولكنهم في اللحظة التي وجدوا فيها أن هذا الظلم يؤدي إلى أن رأس المال الأجنبي، رأس المال المستثمر، الناس اللي بتيجي إلى قريش إلى مكة علشان تتاجر وتبيع وتشتري وتكسب، بتخاف من مكة وبدأت تذهب بعيدا عن مكة، وبدأت تنشأ مراكز تجارية أخرى لأنه بيروحوا مكة يتظلموا. اجتمعوا وقالوا لا، نريد ألا نظلم أحدا وألا نأخذ مال أحد، ليس فضيلة وليس لأخذ أموال، وليس للآخرة مثلا، وليس دينا، وليس ورعا، وليس خلقا، وليس فضلا، وليس أي شيء، وإنما خوفا على المال عشان يفضل المال يأتي. هذا الشأن الآن هو الموجود في كل مكان، فكرة المصلحة. اسألوا لو تعرفوا حد من قرايبكم ولا أصحابكم ولا جيرانكم ولا شيء، طبيب مصري بيشتغل مثلا في أبو ظبي أو في قطر أو في السعودية، وفي المستشفى التي يعمل فيها طبيب أمريكي أو مدير أمريكي، اسألوه عن سلوك الطبيب الأمريكي في بلاد العرب مقارنة بسلوك نفس الطبيب الأمريكي في بلاد الأمريكان. حدثني أحد الأطباء كان يعيش في أمريكا مدة طويلة، طبيب مصري مسلم يعيش في أمريكا لمدة طويلة، ثم انتقل إلى بلد عربي في مستشفى أمريكي في بلد عربي فيه طبيب أمريكي.
يقول ففوجئت بأن الحرص الشديد من الطبيب الأمريكي الذي كان في أمريكا كان يخاف أن يسيء إلى مريض لأنه يد القانون وقبضته شديدة، لما جاء إلى البلاد العربي ظهرت أخلاق من عدم الاكتراث. ليه؟ لأن الدافع عنده هناك لم يكن أنه يبتغي الاستقامة، ده هو كانت أن المجتمع هو خايف على أمور، هنا زالت هذه المخاوف فزالت أخلاقه. لذلك أيها الأحبة الكرام، جاء أمر الآخرة ليقول إذا كنتم في حلف كحلف الفضول دفعتكم المصلحة إلى ألا تظلموا، ولولا المصلحة لظلمتم ولطغيتم. ويقول قائلهم إذا بلغ الصبي أو إذا بلغ الصغير إذا بلغ الصبي لنا فطاما تخر له الجبابر ساجدين. ويقول إيه ونشرب إن وردنا الماء صفوا، ونشرب إن وردنا الماء صفوا ويشرب غيرنا كدرا وطينا. طب ليه كده؟ ليه تشرب الناس الطين والكدر والوسخ وتشرب صفوا وتعتز بذلك؟ مش بتخبيه، ده أنت تقول بيت الشعر ونشرب إن وردنا الماء صفوا ويشرب غيرنا كدرا وطينا. ويقول يعني وهو يفخر يقول لا يسألون أخاهم حين يندبهم في النائبات على ما قال برهانا. تعالوا اضربوا ده، حاضر ويضربوه، لا برهان لا حجة لا خلق لا دين لا استقامة، وإنما إحنا كده. فإذا جاءت الآخرة وقالت إن الناس كلهم متساوون في أنهم سيحاسبون، وأنه ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين، وحينئذ فقط يتغير شأن المجتمع وتنقلب أموره انقلابا تاما. أيها الإخوة، هذا هو الزلزال الأول، وهذا هو الزلزال الثاني الذي أحدثه أمر ربط الناس بالآخرة. وكما قلت لكم لم تعد هناك حصانة لنبي ولا لصحابي ولا لقريب من أقارب الأنبياء أو من أقارب النبي ولا لأحد، وإنما ولكل درجات مما عملوا، ولتجزون بالسوء سوءا وبالإحسان إحسانا. العملة تحددت ولم يعد لأحد حصانة. أبو بكر ينزل القرآن ليقول له ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟ الله، هو في احتمال ألا يغفر الله لي وأنا أبو بكر؟ أيوة، لا خلاص سأغفر لمصطح، لأنني إن لم أغفر لمصطح سأضيع أنا، فسأغفر له ليغفر الله لي. انقلبت الموازين. لكن هو أنا لماذا بدأت بهذا الكلام؟ أنا بدأت بهذا الكلام لأقول لكم إن فكرة الآخرة جديرة وكانت جديرة، الاثنين. كانت جديرة أقصد زمن الجاهلية الأولى، وجديرة اليوم في زمننا الحالي بأن يرفضها المتكبرون. أنا هقبل شيء يخليني كده زي الناس، يخليني ما عنديش أنا راجل عندي مال كبير وسلطان كبير وقوة كبيرة، تخليني أقبل فكرة تضعف من سلطاني؟ فجديرة بأن ترفض. واليوم نفس الكلام، تقول له يا فلان اتق الله، اتق الله، أنت مرفوض، خد يلا مع السلامة. اتق الله إيه؟ حد في فراش يقدر يقول لرئيس مجلس إدارة اتق الله؟ ولذلك أصبح الأمر هنا زي ما بقول الناس بترفض، مش عايزة تفتكر الآخرة. ليه؟ لأنه هيغير أمورها، هيغير سلوكيتها. طيب ما بالكم لو كان أمر الآخرة أيضا وهذا هو ربما الزلزال الثالث، غريب على العقول أساسا، مش موجود، مش في ذهننا. يعني على فكرة أهل الجاهلية، ودي نقطة مهمة أرجو أن تكون عنوانا مستقلا، أهل الجاهلية كان موقفهم من الآخرة على 3 أصناف. قوم منكرون تماما زي ما قلت لكم،
وأقسموا بالله على قد ما قدروا، وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت، مش هيحصل، إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر. هذا أمر عجيب، هذا رجع بعيد. أنت بتتكلم عن إيه؟ أإذا متنا وكنا ترابا، أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما. فأول ناس دول كانوا ينكرون تماما تماما، لا يمكن يحدث. والفئة الثانية فئة يعني شاكة، الله أعلم، يعني والله احتمال. وعلى فكرة الفئة دي موجودة النهاردة في بلاد الشرق والغرب، يعني أوروبا وأمريكا واليابان وكده. شعارهم في العقيدة maybe، ده شعارهم. لما تناقش واحد فيهم تقول له أنت يعني شايف إن في ربنا وفي آخرة، يقول لك والله جايز، يعني مش متأكد، أنا ما حسمتش أمري، زي الانتخابات كده، هتنتخب ده ولا ده؟ لا لسه ما حددتش. هو لسه لم يحدد. التشكك. وهذا الصنف أيضا ذكره القرآن الكريم، ذكره وقال يعني إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين، وما أظن الساعة قائمة. ما أعتقدش، يعني سمعنا عن الكلام ده، بس إن هذا إلا أساطير الأولين، دول المنكرين. إنما هنا هو بيتكلم عن حالة من الشك، ولذلك حكاها القرآن عنهم، ألا إنهم في مرية منه. مرية يعني تفتكر فيه صحيح؟ لا ما فيش، لا مش معقول. وكان هناك دولة من الدول فيها 4 من الوزراء جالسين، كان معهم صبي صغير، فلم يلتفتوا إلى أن هذا الصبي يمكن أن يحفظ هذا الكلام وأن يرويه بعد 20 سنة مثلا أو 30 سنة. فكان هؤلاء الوزراء يقولوا، واحد منهم يقول لصاحبه: تفتكر فعلا، يعني فعلا في إن تاني نطلع ونتحاسب وده يتسأل والكلام ده؟ قال والله يا أخي حاجة تحير، بالضبط بهذا النص حاجة تحير، ألا إنهم في مرية منه، وهذا منذ وقت قريب لم يزد على 20-25 سنة، في وقت قريب، ولا يزالون على قيد الحياة في هذه البلد من البلاد، وهي بلد إسلامي. لكن هكذا كان الأمر. المرية تحكم أوروبا وتحكم أمريكا وتحكم بعض بلادنا، وهناك تشكك. وحتى لو ما فيش تشكك، الأثر العملي تشكك. ولذلك قلت لكم من قبل يا إخوة إن الإسلام لا يعتد بالاستدلال المنطقي الخالي من اليقين. لا، الشاعر يقول إيه؟ يقول: قال المعلم والطبيب كلاهما، واحد مدرس بيدرس الأجيال، واحد مثقف ثقافة طبيب، مش هو سباك ولا كناس، ده طبيب، وده سفير، وده صحفي، وده مهندس، وده علية القوم اللي تربوا على الثقافة الإنجليزي والفرنساوي والحاجات العظيمة. قال المعلم والطبيب كلاهما لا يبعث الأموات. فالراجل بقى فاهم ان هو بيفهم كويس، وهيعرف يعني يجيبهم من الاستدلال السليم والمنطق ويخليهم يقتنعوا. قال المعلم والطبيب كلاهما لا يبعث الأموات. قلت إليكما، اهدوا بس، خليك معايا. إن صح ما قلتم فلست بخاسر، أنا مؤمن بالإيمان بالبعث بالآخرة. إذا صح إنه لا آخرة، أنا مش خسران حاجة. كنت متصور إن في آخرة وطلع ما فيش بقى، الحمد لله، لا عذاب ولا هيحصل لي حاجة. أو صح قولي فالخسار عليكما، تبقوا أنتوا خسرانين. لو اتفاجئتوا إن يوم القيامة في آخرة، يبقى أنتوا خسرانين. المنطق ده الإسلام يعتبره كفر، لأن المسألة مش مسألة والله خليني أبني على أكثر الاحتمالات، على أضمن الاحتمالات، أهو نجاه ولا ما جاش. عارفين قصة الراجل اللي هو المولحي لما كان بيكتب الطرف بتاعته، وأظن يعني كانت تدرس ولا تزال، ربما معرفش بتدرس ولا لأ، للتلاميذ في ثانوي. فبيقول لك إنه هو لقى واحد في وسط البحر بيغرق،
فعمل له، قال له لا أنا هعمل لك تميمة أو هتنبأ لك نبوءة إن أنت هتطلع من الغرق، مش هتغرق إن شاء الله، هتعيش وتبقى عظيم وتطلع وكل شيء. معرفش اداله حاجة كتميمة أو تنبأ له بنبوءة. قال له بس ماذا لي إن نجوت؟ قال له ليك الشيء الفلاني. المهم لما فعلا نجا من الغرق وخرج، سأل الراجل ده، قال له ايه اللي انت عملته؟ قال له انا خسران حاجة؟ انت لو كنت غرقت كنت هتحاسبني، انما لو نجوت اصبح لي الجعل اللي هو الفائدة. دول ناس، دول بيسموهم الفهلوية، اتباع المفكر العالمي فهلاو. الفهلوية دي مسألة. فالشاعر بيقول له كده: قال المعلم والطبيب كلاهما لا يبعث الأموات، قلت إليكما إن صح ما قلتم فلست بخاسر، أو صح قولي فالخسار عليكما. لا، ده يدخل في الاسترابة، في المرية. إنما اليقين أنا هقول لكم من أين. هقول لكم الآن إن شاء الله كيف وصل الإسلام عبر 5 خطوات، بل 6 خطوات. أنا ما غلطتش وقلت 5 وهم 6، وإنما أنا أقصد عبر 5 خطوات بل 6 خطوات، لأن السادسة فرع آخر سأذكره الآن. وصل عبر هذه الخطوات ال6 إلى يقين بأن الآخرة حق. وأظن أنني ذكرت هذا من قبل في سلسلة أخرى كنا نتناولها مع إخواننا الكرام. فإذا هذه أول درجة اللي هي الإنكار. ثاني درجة الشك. ثالث درجة كانت اللي ذكرتهم منذ قليل، اللي هم اللي قالوا في آخرة بس مش هتقرب منا، احنا مش خسرانين فيها شيء، احنا أصحاب رتبة وحصانة، نحن أبناء الله وأحباؤه، والدار الآخرة لنا كاملة وخالصة وليس فيها شك، بل لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى. وعلى فكرة أنا خايف من الكلام ده، عارفين ليه؟ هل تعرفون أيها الإخوة لماذا أخاف من هذا الصنف الثالث؟ لأن هذا الصنف الثالث هو الذي عاد فتسلل في نفوس المسلمين اليوم، وأصبح المسلم اليوم ربما يقول يا أخي ده احنا أمة حبيبك النبي يا رب عليه الصلاة والسلام، وهذه صحيح ولها إن شاء الله كرامة بهذا، لكن هم اعتبروها كرامة كما لو كانت حصانة مانعة، لم يعتبروها أنها كرامة بقدر التزام بصفات الأمة. احنا أمة حبيبك، يعني تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله كما ورد في القرآن. الذين يغترون اليوم بالشفاعة، يقول لك لا الرسول يشفع لكل، إن شاء الله كله ماشي، كله هيوصل. أيوة هناك شفاعة والنبي يشفع، لكن ده النبي عليه الصلاة والسلام يمنع من الشفاعة لبعض أصناف من الأمة، وبعض أصناف تضرب بمطارق الحديد لتبعد عن الحوض حتى لا تشرب منه من الأمة. وهناك من سيكون بصرف النظر، أنا لا أتكلم الآن عن درجة صحة هذه الروايات أو غيرها، لكن لا يشفعون إلا لمن ارتضى الله عز وجل، ولا يشفعون إلا لمن ارتضى، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. إنما المسلمون النهاردة يؤمنون بالآخرة، لكن يرون أنهم، يقول لك لا ده إن شاء الله حتى لو في، يعني إن شاء الله في آخرة طبعا، لكن بإذن الله تعالى احنا أصحاب الجنة وربنا هيغفر لنا قوي ويرحمنا قوي، ده احنا أصحاب الصلاة والصيام، واحنا احنا أمة حبيب النبي عليه الصلاة والسلام، واحنا الشفاعة، وأنا كنت مع أمي كذا والجنة تحت أقدام الأمهات، وأنا كنت أفعل كذا. يعني اتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده. خلاص. لذلك عندما نتكلم عن الذين قالوا نحن أبناء الله وأحباؤه، وعن الذين قالوا لن يدخل الجنة إلا نحن، لن يدخل الجنة إلا من كان هودا، أو لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى، وعن الذين قالوا ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى، وعن الذين قالوا ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. إنما نتحدث عن قوم أشباههم فينا اليوم موجودون، أشباههم فينا اليوم موجودون. عمر بن الخطاب عندما يأتيه الموت يرتجف ويقول وددت لو أني كنت هذه التبنة، ماسك حتة قش من التبن، يقول يا ليت أم عمر لم تلد عمرا، يا ليتني كنت هذه التبنة.
يا ليتني كنت هذه التبنة. فقالوا له يا عمر يا ابن الخطاب يعني يا بختك انت عملت وعملت وعملت. قال وددت لو خرجت، انت عارف لو اقصى املي اني اخرج منها كفافا لا لي ولا علي ابقى انا كسبان. وددت يعني يا ريت حد يضمن لي اخرج منها كفافا. أبو بكر وعمر ورسول الله والصالحون يخرجون وهم يرتجفون ونحن نشعر بالضمان والحصانة. لا ده احنا أمة الحبيب النبي عليه الصلاة والسلام والشفاعة ليه؟ احنا أحسن منهم، هم كانوا مساكين، دول عملوا مين عمر بن الخطاب ده ولا مين أبو بكر؟ إنما أنا لا، ده أنا ما شاء الله علي مفيش مني. هذا الكلام يا إخوة عاد فتسلل رويدا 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 إلى النفوس فأفسد أثر الإيمان بالآخرة. أيوة احنا مؤمنين بالآخرة، بس فضلت تتسلل هذه المعاني لحد ما خلت الناس يقولوا الكلام عن الآخرة بس احنا هنا. ولقد سمعت ويشهد الله في يوم من الأيام من واحد مصلي جدا وكل شيء وهو ذو قرابة لي رحمه الله رحمة واسعة يا رب العالمين، سمعته يقول هذا، يقول لا والله إن شاء الله لنخش الجنة وهيبقى حاجة عظيمة. مش عارف منين بيجيبوا الكلام ده، من أين يأتون بهذا الكلام؟ يأتون من قلة العلم بالله ومن الجهل بأثر الذنوب الفاتكة وبأثر الذنوب المهلكة. وحتى الذين يأخذون لأنفسهم كما يقول أخي الآن ينبهني، يقول حتى هؤلاء الذين يأخذون هذه الحصانة من كلمة ربك رب قلوب وأنا قلبي طاهر وبيني وبين ربنا عمار والله ما أقصد. من قال إن الله تعالى نحن نعلم من ديننا أنه لو أحسنوا القول لو أحسنوا الظن لأحسنوا العمل، وأن القلب الطاهر هو الذي يحض على الصالحات. لذلك شوفوا بقى، شوفوا يا إخوة بالله عليكم، شوفوا أنا قلت إيه؟ قلت إن المسلم الموحد بالله المؤمن بالآخرة اليوم هناك شبه بينه وبين من ينكر الآخرة، وشبه آخر بينه وبين من يتشكك في الآخرة، وشبه ثالث بينه وبين الذي يرى أن له رتبة عند الله تعصمه من العذاب في الآخرة. يا دي المصيبة. مسلم اليوم الموحد بالله المؤمن بالآخرة عادت الظلمات فتسللت إليه مرة أخرى وسكنت نفسه حتى أفسدت أثر إيمانه بالآخرة وجعلته مرة أخرى كأنه ممن لا يؤمن بها. لذلك لما بتكلم النهاردة عن خطوة ربط الناس بالآخرة لا أتكلم عن كلام قديم، لا أتكلم في السيرة، لا أتكلم في التاريخ، لا أتكلم في الجاهلية الأولى، وإنما أتكلم فيما نحن عليه اليوم مما يجب أن ننقذ أنفسنا به إن شاء الله عز وجل. ولذلك أيها الإخوة أنا الحقيقة أحذر كل التحذير من أصحاب الفكر المفكرين، الفكر النامي، الناس اللي عقلهم كبير ومخهم كبير. أنا مش بحذر منهم غيرهم، ده أنا بحذرهم هم نفسهم. أقول له خلي بالك لو مخك وعقليتك هي اللي نامية وأنت المنظر المفكر، انتبه إلى أن نقطة أخرى عندك ضعيفة، وهي ضعف الوجدان، ضعف المشاعر، ضعف الارتباط بالآخرة، ضعف التوكل على الله، ضعف المعايشة، معايشة الأمر الآخر، اليوم الآخر. هذا هو الخطر. الإسلام لا يعرف إنسان ينمو عقليا ويضعف شعوريا، ينمو عقليا ويضعف ممارسة، بل يعرف إنسانا يعامل مظان الدين ومظان الطاعة ومظان الآخرة، يخبت لله ويخشع ويفكر ويبدع، يؤمن ويتنسك ويخشع. فعلا نفس المؤمن هو الذي يتنسك ويخشع، وهو الذي يفكر ويبدع. هو مش ده مفكر وده ناسك، ولا ده منظر وده عابد. اللي هو بيشمر كمامه بالليل ويقف في الوضوء ويرى الماء وهو يسيل، تعبير الفقه سيلان الماء على الجسد فيبكي لأنه يقول اللهم لك الحمد،
لأنه عارف أنه هذا يطهر ويقي إن شاء الله بالطاعات، يقي الأبدان من العذاب. الذي يضع الماء على وجهه في الوضوء ويرى الماء يتقاطر من رموشه فيبكي، لأنه يعرف أن الوضوء يخرج الذنوب ولو من تحت أشفار عينيك، ولو من تحت أشفار عينيك، كما ورد في الحديث. المؤمن المتنسك الخاشع في الليل هو الذي يخرج فيتكلم على الناس بالفكر وبالعلم. إنما أن يتقسم المسلمون هؤلاء أهل العبادة والنسك وهؤلاء أهل العلم والعقل، لا يمكن. واحد صاحب مقالات وكتب، والتاني هو الذي يصلي قيام الليل، تقول لك بتصلي ورا الشيخ فلان، لا مش معقول ده يكون بيصلي بجزء، ده بتاع أفكار إيه يا أستاذ؟ وقد كان هناك من المفكرين الكبار جدا، ولو ذكرت لك أسماءهم الآن معروفين، كان وهو من أعظم من دافعوا عن الإسلام في كتبهم، كان يقول أنا مع الإسلام في مواجهة من يهاجم الإسلام، يعني فكريا. لكن مسألة النسك كان يقال إنه لا يصلي الجمعة، ما بينزلش يصلي الجمعة ولا بيصلي أي صلاة، وهو من أعظم من دافعوا عن الإسلام. وآخر كتب كتبا عن الإسلام، ابنه يقول يعني لا أذكر أن أبي كان يصلي مثلا أو يعني لا، الإسلام ليس كذلك. الخاشع الناسك هو ذاته المفكر المبدع. الإسلام توازن على هذه الصورة. لذلك أيها الإخوة أعود فأقول إننا أمام يعني عصر المسلمون فيه محتاجون أن يختلط بوجدانهم الإيمان بالله عز وجل والإيمان بالآخرة. أما الذين بعثوا يوم القيامة ففوجئوا وقالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا، الله، ده إذن هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون، هؤلاء قوم فوجئوا بالآخرة وكانوا في غفلة منها. لذلك يأتي الوقت إذن أن أسأل نفسي وأن أسألكم معي يا إخوة. أنت يا أستاذ قاعد بقالك ساعة تقول لنا الإيمان في الآخرة عمل الزلزال الأول والزلزال الثاني والزلزال الثالث وزلزلت الأرض زلزالها وتحرك الناس وتغيروا. أنا عايز أعرف بقى، أمال كيف وصل الإسلام بهؤلاء الصحابة، بهؤلاء الجاهليين قبل أن يكونوا صحابة، بأهل الجاهلية الأولى، كيف وصل بهم إلى أن يغرس فيهم مسألة الإيمان بالآخرة؟ وأنا كما قلت ذكرت هذا في سلسلة سابقة عندما كنا نتكلم عن النبأ العظيم، نبأ الآخرة، وغيرنا من شيوخنا وأساتذتنا ورحم الله من مات منهم وبارك الله في من لا يزال حيا تكلموا عن هذا. فقلت إن هناك طريقين سلكهم الإسلام. الطريق الأول وبالترتيب، ما ينفعش تعكس، تاني لو سمحت ما ينفعش تعكس، تالت لو سمحت ما ينفعش تعكس. الطريق الأول هو طريق إقامة الحجة، البرهان، الدليل، هو ده الإسلام. الإسلام مش دروشة، مش إني أقول لك يوم يقوم الناس لرب العالمين فالناس يقولوا حي. لا يبنى الدين إلا أو، مع إن الكلام ده مهم جدا. الطريقة اللي قلت لكم، الطريقة التأثيرية دي أنا نفسي أحبها، تزلزلني وتحركني ومهمة وضرورية وفاضلة، لكنها تأتي ليس على أفهام مظلمة ولا معتمة، بل على ناس منورة. الحجة قل هاتوا برهانكم، الحجة الدليل، الاستدلال، ما نسميه الآن المنطق ليس من باب الفلسفة، لأن في ناس خدوا العقيدة بطريقة التفلسف. لا بالعكس، أنا ممن يناوئون الربط بين العقيدة والفلسفة، وأساتذتنا في أقسام العقيدة في جامعة الأزهر علمونا هذا الكلام. فالإسلام يا إخوة كما قلت أخذ 5 مراتب. المرتبة الأولى أن يعرف الناس
إنه أنتوا ليه مستبعدين البعث؟ ليه يعني وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت؟ ليه مصممين قوي كده؟ ليه مستبعدين؟ ليه الاستبعاد الشديد ده؟ إيه سببه؟ لا، الفكرة ممكنة. أول مستوى أن الفكرة ممكنة، وارد، ممكن. إيه المانع؟ إيه المانع؟ هذا أول مستوى. قال تعالى: أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بقادر، يعني خلق شيء يخلق زيه. نجار عمل كرسي يعمل كرسي تاني. أنا لا أمثل، لكن لله المثل الأعلى، إنما أنا بضرب لك مثل واقعي لأقرب الفكرة، مش مثل. نجار عمل كرسي بيعمل كرسي تاني، بسيطة جدا. إيه المشكلة؟ أنا مسكت ورقة وأنا خطاط كتبت لك لوحة، أكتب لوحة تانية. طيب، وضرب لنا مثلا ونسي خلقه، نسي كيف خلق. قال: وضرب لنا مثلا ونسي خلقه. ايه اللي قاله؟ قال له يعني مين يحيينا تاني؟ معقول؟ مش ممكن. ليه؟ ألم تخلق أنت بهذه الطريقة؟ أنت خلقت بهذه الصورة، والله تعالى قادر أن يعيدك. يقول تعالى: ده مش اللحم والعظم بس، ده أكثر من كده. قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم. مش عظم ولحم بس، أو خلقا مما يكبر في صدوركم. فسيقولون من يعيدنا؟ ما قال لهمش الله، قال: قل الذي فطركم أول مرة. اللي خلقكم في الأول يقدر ده. شوف بقى روعة القرآن والله في الآية دي بالذات، في كلمة فسينغضون إليك رؤوسهم. حد عارف يعني إيه سينغضون؟ يا غلابة، يا مساكين، يا مسلمين، يا اللي قاعدين تقروا القرآن وتصلوا القيام وتروحوا في رمضان تصلوا بجزء والتهجد ب3 أجزاء، ويمر عليكم في الشهر الواحد 20 مرة فسينغضون إليك رؤوسهم، مش عارفين يعني إيه ينغضون، وهي روعة من روائع القرآن. يعني إيه ينغضون؟ والله بفكر أسيبكم وما أقولكوش يعني إيه ينغضون، علشان أنغص على من يمرون على الآيات دون أن يقفوا عندها ليتعلموا. نفسي أنغص عليهم، مش تعرفوا معنى الكلام. إنما الكلمة، يقول تعالى في سورة الإسراء: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة. أول ما يسمعوا كده يبقى شيء ممكن. فطركم أول مرة، يمكن أن يفعل ذلك مرة أخرى. فسينغضون إليك رؤوسهم. والإنغاض هي حركة الرأس فوق وتحت، يعني يهزوا دماغهم كده. وأنا الحقيقة لا أرى ما قاله البعض من أنها حركة استهزاء، لأن الاستهزاء تكون بالحركة الأفقية لا بالرأسية، وإنما هي حركة أنهم أخذوا واقتنعوا أو وجدوا أن الكلام فعلا جدير بالنظر، وأنه فعلا جدير بالإقناع. فسينغضون إليك رؤوسهم، يعني يهزوا دماغهم فوق وتحت كده. كأن الأمر بلغ منهم مبلغا. ولذلك السؤال اللي بعد فسينغضون إليك رؤوسهم كان إيه؟ كان كأنه إقرار. ويقولون متى هو. مش تشكك بقى، مش تشكك. ده لما سمعوا الكلمة دي قالوا طب إمتى؟ بدأوا يترقبون. فانظر ما الذي فعله الإسلام. يا رب تعيشوا الليلة دي يا إخوة مع الآية دي بس من سورة الإسراء. الآية هتطلع مثلا يعني بعد مثلا يعني 40-50 آية في سورة الإسراء كده عند منتصفها، يعني فتشوا عنها بدءا من الآية مثلا 40-45-50 من سورة الإسراء. يقول الله تبارك وتعالى: قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا. دي حاجة غريبة أو إزاي هنرجع بقى؟ قل الذي فطركم أول مرة. أول ما هيسمعوا كده
سيحركون رؤوسهم كما لو كان الأمر قد بلغ منهم مبلغا، وينتقل السؤال إلى مرحلة الترقب بعد أن كانت مرحلة الشك والرد. فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متى هو؟ قل عسى أن يكون قريبا، يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا. يا سلام. فيبقى أول مرحلة، وأنا الحقيقة مش في طور إني أتكلم عن مش ده موضوعي، أنا بس بقول لكم كيف أخرج الله الجاهليين يومئذ من الظلمات إلى النور بأن يبث فيهم فكرة الإيمان باليوم الآخر وعبر أي مرحلة. فأول مرحلة مرحلة إنه شيء طبيعي جدا أن يحدث هذا. وأنا الحقيقة بعض الإخوة كان أرسل إلي رسالة أجيبها إن شاء الله في وقتها بإذن الله تبارك وتعالى. ولعلي ذكرت لكم قول الله تعالى: وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. ويقول الله تعالى: أولم يروا أن الذي خلق السماوات والأرض بقادر أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. ده مش محتاجة حتى الخلاق العليم، ده من خلق أول شيئا أول مرة يعيده. مسألة بسيطة. دي أول مرحلة. تاني مرحلة بعد أن، على فكرة المرحلة الأولى خلت الجاهليين يتكسفوا يحرجوا يخجلوا من أمخاخهم من عقولهم، يقولوا فعلا. طب وإحنا بننكر ليه البعث؟ بننكره ليه؟ ده خبل. ده فعلا المسألة منطقية، الذي خلق أول مرة يخلق تاني مرة، إيه العجيب في كده؟ لكن هذه المرحلة قالت جايز وجايز، يمكن ويمكن، هي مش صعبة بس جايز لأ، يعني قد يخلق مرة ثانية لكن مش محتاج يخلق. طيب المرحلة الثانية أنه قال لهم: ثم أنتم يا ناس في تجاربكم البشرية رأيتم ناس ماتت وحيت كتير. هي دي أول مرة تشوفوها؟ ده الذين يؤمنون بموسى يعرفون أن موسى قال عن البقرة الميتة: خذوا فخدة، خذوا كتف، خذوا عظمة، فقلنا اضربوه ببعضها. اضربوا الميتة ببعض الميت، البقرة ميتة والميت ميت، فقلنا اضربوا ميتا بميت، فقلنا اضربوه ببعضها، فقام وحيا أمامهم يتكلم كذلك يحيي الله الموت. حصل. ورأيتم أيها البشر أيها الناس. وليس عند موسى فقط بل عند عيسى كان من آياته أنه يحيي الموتى بإذن الله. يبقى شفتوا ولا ما شفتوش؟ رأيتم ولا لم تروا؟ مرة واثنين وثلاثة. وحولكم من رأى ويروي. كيف؟ بل إبراهيم، إذا كنت بكلمكم عن موسى اليهود يؤمنون به وعيسى النصارى يؤمنون به، فإني أكلمكم أنتم يا أهل مكة يا من تؤمنون بإبراهيم، ألستم تتكلمون فيما بينكم وتعرفون أن إبراهيم ذبح الطير وقطعها ووضعها في إناء وصعد الجبال يوزع الخلطة على الجبال، ثم نزل ودعا الطير فرب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ 4 من العصافير، 4 طيور، 4 حمام، 4 يمام، 4 من الطير فصرهن إليك. تأكد منهم كويس، اعمل لهم علامات، دي لها ريشة بيضة فوق، ودي جناحها من تحت فيه كذا، ودي مكسورة الجناح، ودي رجلها كذا، فصرهن إليك واعرف علاماتهن، ثم بعد ذلك ذبحهن، ثم قطعهن، ثم اخلط التقطيع، ثم وزعها على الجبال، ثم ادعوهن يأتينك سعيا. هذه إحياء. ورأيتم وسمعتم وتتحدثون عن الذين شعب كامل، عن الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف، خرجوا حذر الموت، فكتب الله عليهم ما يحذرون منه، عشان الناس اللي خايفين من ظالمين أو أعداء أو خايفين على أعمارهم، فكتب الله عليهم الموت الذي كانوا يحذرون منه. ألم تر الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا، فلما ماتوا وأصبحوا عاجزين عن الحياة أعطاهم الله ما كانوا يحرصون عليه بعد أن صاروا عاجزين عن حفظه ثم أحياهم، فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم. وهكذا. يعني إذن الناس رأوا. بل في قصة موسى
اللي مين راح سأل عنها؟ الكفر بتوع قريش. مش راحوا لهم قالوا لهم اسألوهم عن كذا وكذا وكذا وكذا، اسألوا الرسول عليه الصلاة والسلام. فالقرآن حكى عن الراجل سيدنا موسى عليه السلام ومعه فتاة الخادم التابع معاه، اصطادوا سمكة من البحر وماتت وشووها وبقت مشوية وكلوا منها وشايلين الباقي للغدا، وإذا بها تحيا وتسلك سبيلها في البحر عجبا سربا وعجبا، تسربت إلى البحر. فلما قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا، قال له تصور حصلت حاجة والله العظيم أنا مش عارف الدنيا بقى حصل فيها إيه. قال له إيه حصل إيه؟ قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت، يعني السمكة، الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره فاتخذ سبيله في البحر. السمكة المشوية بعد رائحة الشواء. إذن اليهود والنصارى وأهل الجزيرة العربية والزمن القديم يؤمنون بوقائع بعث بعد موت رأوها بأعينهم، فما الذي يجعلهم يتعجبون؟ إذا الإمكانية موجودة. هذا الكلام كله خلى أهل الجاهلية بيحصل لهم إيه؟ بيتكسر عندهم، ده بقوا يتكسفوا بقى ويخجلوا من أنهم يقولوا ده مش ممكن يكون في بعث. مش ممكن إيه؟ اسكت بقى بلاش فضيحة، ده طلع بس مش ممكن وبس، ده ممكن وسهل وبسيط وحصل. خطوة التالتة، ادي خطوتين، التالتة بقى معلش سامحوني احيانا يغلبني التبسط في امور العقائد بالذات، لان اصل عقائد الكافرين تضحك، فالواحد بيبقى عايز يضحك عليها. فجت الخطوة التالتة. الخطوة التالتة بقى ايه؟ انه اقول لك سيبك من موسى وعيسى وإبراهيم وألوف حذر الموت والحوت، سيبك، تعال نتكلم عنك أنت امبارح، أمس فقط، لا دلوقتي بكرة. ألا ترون أنكم في كل يوم تنامون وتستيقظون؟ مش كل يوم بيحصل كده؟ كل يوم بتنام وتصحى، كل يوم تنام وتستيقظ، صح ولا لا؟ قال له أيوه صح. قال له طب خلاص ما دام كل يوم بتنام وتستيقظ، يبقى إذن وقف النبي صلى الله عليه وسلم على جبل أبي قبيس وقال أيها الناس فإني نذير لكم بين يدي عذاب أليم، والله لتموتن كما تنامون ولتبعثن كما تستيقظون. أظن فكرة بسيطة، فكرة بسيطة، ويرونها بأعينهم، وأيضا يرون حاجة تانية بأعينهم. اللي عايز يشوفها يروح دلوقتي حالا يشوفها. يقول عن الأرض الميتة، ما شفتوش أبدا الأرض الميتة اللي يأست من الحياة وأصبح ما فيش فيها حاجة، فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. يا أخي إن الذي أحياها لمحيي الموت. الله فعلا والله. طب ده حاجة بشوفها يوم الاثنين والثلاث والأربع والخميس والجمعة وكل يوم. موت في الأرض ثم حياة، وموت في البشر ثم حياة، ويخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي، حياة من موت وموت من حياة، وزرع ونوم ويقظة. مسألة هنا بعد المراحل الثلاثة خجل المشركون تماما تماما من استبعاد الفكرة، لكن خجلوا من استبعاد الفكرة، لكن لا تزال، أيوة جايز، لكن لا يزال قيامها، اليقين بقيامها لا يزال غير متأكد بعد. كيف أكدها الإسلام؟ أنا قلت 3 مراحل، فاضل مرحلتين، الوقت خلص، هنأجلهم إن شاء الله للمرة القادمة.